السلام عليكم عم مختار. باهي، بالنسبة للمشكل كيفاش بدات؟ اول ما خذيت الكرهبة جوها باهي، ما فيهاش المشكل هذا، ما فيها حتى مشكل، تمشي وتجي باهي، جو مريقله الكرهبة. من بعد مشيت نبدل في amortisseur ونسال في mécanicien، قلت له راهي كلات لي 80 دينار، 90 دينار هكا من جمال مستير لتونس، فهمت، ماشية وراجعه. قال لي راك برشا، قال لي تو نبدل لك كربيراتير. به، مو بدات المشكلة وقت اللي نبدل انا في كربيراتير، هو كل مرة بركب لي ثلاثه، ما واحدة نتاع 205، واحدة نتاع 206، ويبدل في ال injecteur ات، بدل ما نعرف شنو، برشا حاجات. بديت تخض بشوية بشويه، كل مرة تعمل خضه. في بالي انا المرة الاولى فلتروات، بدلت الفلتر شيء، في بالي filtre essence شيء، تستيت شفت الترومبه شيء، باقي نفس المشكل. بقات هذيك نفس المشكل، وباقي هو يبدل لي في الكربيراتير، كل مرة يبدل كربيراتير وما نجحتش، فهمت. نين معناها فديت منه انا السيد، وليت هزيت كرهبتي، هزيتها شافها électricien، électricien ما بقات عنده presque شهر الكرهبة وما عمل فيها حتى شيء، شهر كامل ضربة عنده ما عمل فيها شيء. قال لي صبيت لك programme تاع كارتا وما نعرفش شنو اخر مش عمل هكا، وباقي نفس ال problème. نين الكرهبة هزيتها في سويسرا، روحت بها للبلاد، انا نسكن في زغوان. هكا علاش انا حبيت معناها نستشيرك انت في ما نعرفش شنو ال problème بالضبط. والله هبلتني، تو عندها presque اكثر من 3 شهور الكرهبة ملوحه هكا. وفيدنا وان شاء الله ربي يوفقك. السلام عليكم.